الاولاد ما يتدخلون بطبال خير. فيش؟ شو قمتي تبكين؟ لا. الغاز؟ شلون الغاز وياك؟ عندك فشي هاي احلى دقه. انطلق حبيبي انطلق. تنسحبون يا اخي. صفقوا له ابو مصطفى. ساعديه، هو مو الحب والعشق وخلى عينك عليه وما اعرف ايش. صفقوا له ابو مصطفى.